ماذا لو أتقن زينتسو الأشكال الستة كلها من تنفس الرعد؟ نعلم أنه عندما ضرب زينتسو بالبرق وتغير لون شعره، كانت تلك اللحظة التي أصبحت فيها عضلاته وجسده مثاليين لتقنية تنفس الرعد. ولكن السبب الذي جعل زينتسو يتقن الشكل الأول فقط هو أنه جبان، ولو أنه تغلب بطريقة ما على رهابه لكان من الممكن أن يتقن الأشكال الستة كلها. وفي هذا السيناريو كان بإمكانه أيضا تطوير الشكل السابع في وقت أبكر، مما قد يساعده على تجاوز تانجيرو وإينوسكي. ومع ذلك كان من المحتمل جدا أن يصل زينتسو إلى مستوى الهاشرة، كما نعلم أنه قضى على القبر العلوي السادس بضربة واحدة.